هذا هو الاشكال، الضغط. ربما بعض الفترات كتحتاج لواحد الراحة نفسية، ولكن في ظل انه مقابلات مسلسله ومقابلات قويه، ما صعب صراحه، صعب. الله يحسن له الوليدات، كيديروا مجهود. حنا حاولنا انه نديروا في l'organisation défensive يكون واحد الضغط عالي باش يمكننا، لانه الخصم الا خليتي، كل ما خليتي انه لانه حافظ واحد le système ديالو، يعني les circuits préférentiels ديالو محفوظين 3 سنوات محفوظين. اكيد انه كل ما كتعطي مده مزيانه للمدرب كيبان العمل ديالو، الفكر ديالو تتبان. كاين فكر ديالو، ديال المدرب ديال يعقوب منصور، فلازم انك تكون محتاط، لانه يمكن لك كيدوزوها بالتزيزين، يقدروا يدوزوا بلا هضره، يعني هذوك les circuits محفوظين. كيستحقوا هما، لا، حنا كنقلبوا على نتيجة الانتصار، ولكن هما كيستحقوا المرتبه، كيستحقوا يعني كل شيء. هذا النظام اللي هما عندهم، لا من ناحية انه الفريق ككل، اداريا، تقنيا، فكاين نظام، والنظام هو اللي كيعطيك النتائج. واكيد المستقبل، احنا شوف، خنيفره عندها قاعدة جماهيريه، عندها مسؤولين قادين انهم يقوموا بهذا الفريق، وماشي هذه، قادين يخرجوا اكثر ما يعني من هذه الازمه. ماشي ازمه، ازمة النتائج كتحقق من بعد انك تترمم البيت ديالك وتزيد تشتغل وهذه، واكيد ان شاء الله القادم يكون افضل.